للأسف الناس مرمية في الشارع، نايمة في الشارع، مش لاقية أماكن للسكن، ومش لاقية الأحلام والأوهام اللي اتخدعت بيها ومن عشانها سافرت لتركيا ودفعت فلوس قد كده قبل ما تطلع من مصر. إيه الحكاية؟ الحبايب الغاليين، في موضوع أنا كنت عايز أتكلم فيه بقالي فترة مش قليلة. انا شفته بعيني في تركيا، وفي نفس الوقت ناس تداولوه وسمعته كتير جدا من ناس مقربين مني في تركيا، وفي نفس الوقت تداول على السوشيال ميديا بشكل خطير. وخلال اليومين اللي فاتوا دول كان في شوية تغيرات في إصدار التأشيرات للمصريين، شوية قرارات كده بتصعب الموضوع شوية. أعتقد إن هي مرتبطة بالموضوع اللي أنا كنت عايز أكلمكم فيه. الموضوع باختصار شديد جدا إن الفترة اللي فاتت ظهر، انا بعتبرهم سماسرة، لنقل الناس من مصر لتركيا بحجة توفير شغل في مصانع او في خلافه، اوكي، بمرتبات مجزية جدا، مع توفير سكن، مع طبعا توفير الاوراق الرسمية لذلك. يعني بيختاروا الناس اللي هم تحت ال 18 سنة وفوق ال 45 سنة، لان دول بيطلع لهم تأشيرة الكترونية تكلفتها لا تتجاوز ال 32 دولار. نخلي بالنا من الكلام، تكلفة التأشيرة الإلكترونية لا تتجاوز 32 دولار، زائد اللي تذكرة طيران رايح جاي طبعا، لأن التأشيرة دي بتبقى مدتها شهر، فرايح جاي تذكرة لما الدنيا تضرب فوق خالص التذكرة ب 15,000. اوكي، وطبعا هو بيحجزدوش على الطيران اللي هو مكلف يعني. فده زائد ده الأمور كلها ما بتوصلش 20,000 جنيه. بيطلبوا 50,000 و60,000 و45,000 و70,000 مقابل توفير وتوفير وتوفير وتوفير، ان هو يوفر له حاجات كتير. طبعا كل الكلام ده في الاوهام. بياخد الفلوس في مصر، يطلع له التأشيرة في 3 ثواني من على الانترنت، بيحجز له في 5 ثواني من على الانترنت، والراجل بيسافر او الشاب بيسافر، بيوصل تركيا، حد بيستقبله او بيستقبلوش، بيروح المنطقة المعروفة اللي هي فيها كم كبير جدا من المصريين. لو توفر له سكن، بيتوفر له سكن مشترك مع ناس كتير جدا، وبيضطر ان هو يدفع. لو توفر له شغل فبيبقى شغل مرهق جدا جدا جدا، وبيبقى غير رسمي لان ما بيتعملوش اذن عمل، وممكن اساسا ما يتوفرلوش شغل، وممكن ما يتوفرلوش سكن. ناس كتير جدا نايمه في الشوارع، حرفيا حرفيا نايمين في الباركات والحدائق في الشوارع. في المنطقه المشهوره هي منطقه شيرين ايفلر، طبعا دي اشهر منطقه مليانه مصريين. الناس نايمه في الشوارع، والناس كتير جدا على السوشيال ميديا وعلى اليوتيوب عامله فيديوهات وعملت لقاءات مع الناس دي. الى اي حد الناس دي اتبهدلت، والناس دي اشترت الوهم بفلوس مش قليله بالنسبه لظروف الناس، ومش هتحصل على حاجه. تركيا النهارده الشرطه اي عربي او اجنبي بتقابله، وخاصة الموضوع كمان انقلب على المصريين كان وضعهم يكاد يكون وضع مميز نوعا ما في تركيا. دلوقتي بعد الظاهرة دي اصبح كل المصريين اللي موجودين في تركيا معرضين ان هم يتم ايقافهم في الشارع للتأكد من هويتهم، للتأكد من جدي الاقامة بتاعتهم سارية ولا مش سارية. وللاسف الشديد جدا اللي ماشي واقامته سارية واقامته مش في جيبه، اللي معهوش اقامة اساسا، اللي معاه تأشيرة زيارة وكاسر التأشيرة، كل الناس دي بتاخدها الشرطة، بتحبس، فعليا بتحبس، وبيتم ترحيلها. اوكي، او اللي هو اقامه بتاعته شغاله بس معهوش الاي دي نفسه بتاع الاقامه، فاما بيجيبوا الكلام ده وبتاع بيخرج. انما اهانه ومهانه وبهدله على امور مش قائمه. الإقامات السياحية في تركيا لأول مرة واقفة، لا تصدر أي إقامات سياحية في الوقت الحالي للمرة الأولى. كله تجديد، وتجديد بشروط أصبحت قاسية بشدة. الإقامات الطلابية اللي هي للطلبة الجامعيين هي دي اللي شغالة، وعشان حد ياخدها لازم طبعا ان هو يدفع المصاريف. وناس كتير جدا دفعت وعملت واتفقت مع شركات اللي هي بتجيب لهم القبول في الجامعات، وبعد كده اتفاجئت ان هو مش عارف يخرج من مصر، مش عارف يحصل على التأشيرة رغم ان هو معاه قبول في الجامعة. الامور يا جماعة مش يسيرة ومش سهلة، فبلاش نعرض نفسنا لهذه المخاطر. يعني اذن العمل في تركيا صعب جدا، اذن العمل للاجنبي صعب جدا. اي شركة، مصنع، مؤسسة، اي حاجة بيشغل عنده اجنبي يعمل له اذن عمل رسمي، هو مطالب ان هو يشغل قصاد هذا الاجنبي 5 اتراك.
كل اجنبي عليه 5 اتراك. واي موظف معناه ان هو مصروف اذن عمل، مصروف تامينات، مصروف تامين طبي، كل الكلام ده اوكي. في النهايه خالص اللي بيوظف ما بيوظفش الا الموظف المثالي اللي هو هينفعه، اللي هو عشان يديله الراتب. والرواتب دلوقتي هناك ما بقتش قليله، الحد الادنى 17200 ليره، وقصادهم بيدفع تامينات الى اخره. فكل الكلام ده ماهوش قليل. فعشان صاحب المؤسسه يدفع كل الكلام ده، يبقى ياخد موظف مثالي، او ياخد موظف يشغله بريسك بدون اذن عمل، باليوميه، بالاسبوع، بالشهر، على حسب بقى ما يتم الاتفاق عليه. وطبعا بيبقى الموظف ده قابل ان هو يشتغل باي مرتب، ما بيلتزمش معاه صاحب العمل بالحد الادنى وخلافه اوكي. وبيبقى معرض طبعا لان هو في اي وقت بيتمسك من الشرطه ويتعرض لكل الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها. بلاش نعرض نفسنا لكده، بلاش نقع في هذه المخاطر وهذه المخاطرات. الامان امانك في بلدك، او لو عايز تسافر تشوف رزقك بره او تعليمك بره، يكون امورك كلها خطواتها كلها سليمه 100%. ما تعرضش نفسك لاي تهلكه او اي مخاطره او اي تعرض لان الشرطه تمسكك وترحلك لبلدك بشكل لا يليق، وتهدر ساعتها فلوسك ونفسيا كمان. الامر مش قليل. انا ليه بتكلم في الموضوع ده؟ لما بقول لكم في شويه تغيرات في اصدار التاشيرات للمصريين، اتفاجئت ان هو من يومين او 3 خلال هذا الاسبوع، يعني خلال بداية هذا الاسبوع، التأشيرات العادية اللي هي بتطلع للأعمار اللي هي من 18 ل 45 سنة، كانت بتطلع في الشركة الأول اسمها MZ، هي المسؤولة عن إصدار التأشيرات لتركيا. بقت دلوقتي شركة اسمها فويا اوكي، في نفس المقرات بتاعه MZ، هو تقريبا مجرد تغيير اسم يعني. فالمهم النهارده كان بيطلب كشف حساب. طب كشف الحساب ده بيقول لك انت عايز تقعد قد ايه؟ اسبوع، 10 ايام. طيب توفر لنا ما يعادل $50 عن كل يوم انت عايز تقعده في كشف الحساب. يعني انا عايز اقعد 10 ايام، يبقى انا مطالب ان انا $50 في اليوم، يعني حوالي $500، يعني حوالي 25000 جنيه كشف الحساب يقفل عليهم مع وجود حركه اوكي. بقدم كشف حساب خلال اخر 6 شهور. خلال هذا الاسبوع طلع قرار جوه المكان ده اوكي، ان هو لازم الرقم اللي يقفل عليه كشف الحساب يساوي $50 عن كل يوم لمدة 30 يوم. يعني عايز عن كل فرد رايح يقدم تأشيرة ان كشف الحساب بتاعه يقفل على 75000 جنيه، اللي هم تقريبا $1500. الامور ده تعقيد، ده امور صعبة. بالاضافه الى ان هو الناس اللي معاها شنجن فبيصرح لها ان هي تاخد تاشيره الكترونيه لتركيا، لما بتكتب بيانات تاشيره الشنجن اصبح مشروط ان تاشيره الشنجن يكون مده صلاحيتها 6 شهور. الامور بقى فيها تعقيد. ليه؟ لان هم كده بيخففوا على الشرطه هناك ان هي تلف وتعمل حملات وتقف وتمسك ناس وتنقلهم على تزله في المحبس او في السجن وبعدين ترحلهم. فكل الكلام ده هو خلاص عايز الزبون مضمون، عايز يدي التأشيرة لحد مضمون، عارف ان اوراقه سليمة، حاجته سليمة، عنده جدية ان هو رايح وراجع تمام. لان زي ما قلنا في المقدمة بتاعت الفيديو ان مفيش اقامات سياحية جديدة. الاقامات اللي بتطلع فقط هي الاقامات العقارية، وليها شروط مادية ان لازم العقار يكون بمبلغ معين مش قليل، او اقامة اذن العمل. والنهاردة هو ما بياخدش عمالة الا العمالة الكفء بشدة جدا، او الاقامة الطلابية لطلاب الجامعات. ولازم طبعا ان شاء الله يكون في قبول جامعي ويكون في سهولة ويسر للسفر من بلدك لتركيا للتعليم. ده كل اللي انا عايز اقوله. مفيش داعي يا جماعة نعرض نفسنا للخطر. طبعا اللي عايز يسافر واللي عايز يخرج مش هيفكر في الناس اوريدي اللي موجوده مثلا في البلد اللي هو عايز يروحها، زي الناس مثلا اللي بتروح الخليج وبتعمل مشاكل. فالعائد بتاع المشاكل او عاقبه المشاكل بتعود على كافه ابناء نفس الجنسيه بتاعه الشخص اللي عامل مشاكل، بالذات لو المشاكل دي تكررت بشكل معين من عدد من الناس. هي نفس الفكره في تركيا، نفس الفكره في اوروبا، نفس الفكره في امريكا. بيبقى في سبوت على جنسيات معينه لما بتبدا تظهر مشاكل من الجنسيه دي في امور معينه. طبعا اللي عايز يسافر وعايز يبص مش هيبص للنقطه دي، هيبص بس لان هو عايز يسافر. فسافر ودور على رزقك، ودور على شغلك، ودور على تعليمك. ده حقك اللي ربنا سبحانه وتعالى كفله لك وامرك بيه، ولكن في المقابل ربنا قال لك ما تلقيش بنفسك للتهلكه. فلازم تعمل الكلام ده صح، لان الدول عندها قوانين بتنظمها، بتنظم امورها، وبلدنا برضو عندها قوانين بتنظم امورها. لازم تخرج من بلدك
معزز مكرم، توصل البلد اللي انت رايح تشتغل فيها او تتعلم فيها او تدور فيها حتى على شغل معزز مكرم، وربنا يوفقك ويكرمك ويبارك رزقك ويرزقك العلم النافع، وترجع بلدك معزز مكرم تفيد بلدك بكل شيء كويس. يا رب ان شاء الله كلكم في خير، وكلكم في تيسير، وكلكم في رزق واسع، وكلكم في بركة، ودايما دمتم سالمين.